خوتي المغاربه، السلام عليكم مره اخرى مع فوز فيديو جديد في حلقه جديده. اليوم ان شاء الله غنهضروا في واحد الموضوع ما فايش سبقنا هضرنا عليه من قبل وما فايش طرقنا عليه بزاف. هو موضوع كيفاش الفيزا ديالك تبدا تنقص، وقتاش كتنقص وقتاش كتزاد. هذا هو الموضوع اللي غنهضروا عليه اليوم في الحديث ديالنا على قناه فيزا انفو تي في. كما تعلمون كاين واحد الفئه كتعطيها القنصليه الفيزا اشق الانفس، وكاينه واحد الشريحه اللي كتعطيها القنصليه الفيزا بدون عناء. هادشي كلشي كيتطلب على الدوسي ديالك اللي كتدفع، على المسائل اللي كتقدم القنصليه والمسائل باش كتقنع بها القنصل انك غتمشي وغترجع. هادو كلهم عوامل تخليو انك تحصل على الفيزا ديالك بكل سهوله، او تحصل عليها بواحد العناء ومشقه باش كتطبع عليك داك التاشيره اللي شحال من واحد كيتمنى انها تكون عنده، باش على الاقل ربما كيكون الواحد باغي يمشي يدير واحد الجوله في اوروبا، وربما كاينين الناس اللي كيقلبوا على ذاتهم، وربما ناس اللي كيقلبوا على انهم يقلبوا يحسنوا الوضعيه ديالهم. الناس كل واحد عنده اتجاه، كل واحد عنده اختيار. هذه هي الحياه، هذه هي سنه الحياه. الواحد كيجول كيقلب، ما لقاش في البلاد كيقلب على برا بشتى الطرق. ماشي عيب الهجره، السفر، هادو كلهم ناس كانوا كيديروهم من بكري من زمان، كيقلبوا على ذاتهم. كاين اللي كان عطاتو في بلادو، كاين اللي عطاتو خارج بلادو. كل واحد كيقلب وكيجرب، وعلى الله وعسى الحظ ديالو يلقاه. الموضوع ديالنا اللي غادي يكون اللي غنطرقوا ليه اليوم هو كاين شي ناس اللي كيحصلوا على الفيزا وما كتزاد ليهمش، وكاينين الناس اللي كيحصلوا على الفيزا وكتبقى تزاد ليهم، وكاينين الناس اللي تياخذوا الفيزا ومي كيبغيو يدفعوا كيوقعوا في الخطا، والخطا ما تيكونوش عارفينه. لهذا اليوم غنوضح لكم شنو هما العوامل والاسباب اللي كيخليو ان داك السيد كيوقع في الفخ وكترفض ليه الفيزا من بعد ما حصل عليها في الاول، وشنو دوك العوامل اللي كيخليو داك السيد كياخذ الفيزا وكتبقى تزاد ليه مره، وشنو هما الاسباب اللي تيخليو داك السيد انه كياخذ الفيزا وكتبقى ديك الفيزا كتبقى تعاود هي النيت ما كتزاد ما والو. غنهضروا على الموضوع الاول. الموضوع الاول هو الواحد مي كياخذ الفيزا مثلا وتيبغي يدفع اوتوماتيكمون من موراها. هذا في تيوقع الناس، تيوقع لهم شحال من واحد انا منعته ما خليتوش يدفع لان خدا الفيزا هو مستخدم او تاجر او موظف او في قطاع او في الاعمال الحره، او رجل اعمال تيكون عنده اكتيفيتي موين وتعطيو تا هو كذلك شهر او شهرين، او عده قطاعات اللي كتقدم وتطلب الفيزا، وكيجي من مور انتهاء الفيزا وكيبغي دوموندي وحده اخرى. هنا في كتدخلهم في مرحله الشك، لان ربما هما كيقولوا هذا السيد هذا مي مشى بالفيزا الاولى مشى رصا شي امور في الخارج، ربما في اسبانيا او ايطاليا او المانيا، تتبقى تدخلهم في مرحله الشك. ماشي غير في بلادهم، ربما في شي بلاد اخرى، وربما عندك شي رصيتي شي مارياج، ربما بزاف د الحوايج، لان جيتي من فيزا دفعتي الفيزا عاوتاني بغيتي تاخذ شهر. انا عندي نصيحه للناس اللي كتاخذ ان موا، كتاخذ كورت سيجور، واول خطره وباشق الانفس انهم من الاحسن يحترموا المده اللي دفعوا فيها. مثلا دفعوا في شهر 3، يتسناو حتى لشهر 2 او 3 ديال العام اللي موراه ويدفعوا عاوتاني. كتعطيهم مهله ديال 8 شهور او 9 شهور او ما فوق ذلك حتى ما يكونش شي شك، وكتكون احترمتي المده ديال الفيزا ديالك. الحالات اللي كيطبقوا على الناس اللي كيعطيوهم في ديك المده واخا انتهت الفيزا هما الناس ديال السيركولاسيون، وديما تنقولها لان تيكون عندهم سيركولاسيون ديال 6 شهور، ديال عام، ديال عامين، ديال 3 سنين، وكتكون ديك السيركولاسيون او ديك 6 شهور باقا ما انتهتش، هو كيتقدم بالطلب ديال وحده اخرى اضافيه ديال 6 شهور او بغا يزيد. هادوك هما الحالات اللي يمكن لهم يدومونديو الفيزا واخا قريبه تقادا، لان الناس ديال سيركولاسيون وعندهم لي فواياج بزاف وعندهم الاعمال بزاف وكيطلبوها في اقرب وقت،
وربما ما كيبغيوش يتزاحموا في داك المواعيد اللي تيكونوا كيبغيو يطلبوها على اتساع. هادوك هما اللي كيمدوا لهم الفيزا. وكذلك الفئه اللي كيمشيو عند وليداتهم حتى هما كيمدوا لهم الفيزا واخا كتنتهي، اللي تيكونوا عندهم ولادهم الجنسيه او الاقامه وتيكونوا ناس كبار، هادوك حتى هما كيمدوا لهم الفيزا في واخا كتنتهي وكيعطيوها لهم. ابار سا ما كيمدوها لهمش، ولكن خصهم يحترموا الوقيته ديالهم. غادي نجيو للمواضيع الاخرى ديال كيفاش الناس ما كتزاد ليهاش الفيزا. مثلا الواحد كيدفع كيعطيوه شهر او كيعطيوه شهرين، عاوتاني كيدفع كيعطيوه شهر او شهرين، عاوتاني كيدفع عاوتاني كيعطيوه شهر او شهرين. سا ديبون هو شنو دفع في الدوسي. مثلا الا كان دافع لا ريزيرفاسيون ديما تنقولها، تيكون ديك لا ريزيرفاسيون اوليو باش عمر لهم انه يمشي 7 جور، جلس اكثر من 7 جور، جلس 15 يوم، جلس 20 يوم في ديك المده، وكيعطيوها ليه المره الثانيه، ماشي كيرفضوها ليه، كيعطيوها ليه لان عنده الخدمه زوينه وعنده المسائل زوينه، ولكن ما كيزيدوش لان باقيين شاكين فيه في ديك المدات اللي تيبدا يجلس اكثر من 7 ايام. لان مول لوطيل معروف عليه انه كيمشي لبرا تيجلس 7 ايام، تيجلس 6 ايام، تيجلس 10 ايام، الا طول كاع كيضرب 12 يوم. هذا مول ريزيرفاسيون دوطيل لان كتبين توريستيك. اما الا جلستي 20 يوم تما تيقولوا كيفاش هذا جلس 20 يوم كلها في لوطيل، ما يمكنش. وهو عنده واحد الدخل معين وجلس 20 يوم في فرنسا، ما تيجلسهاش واحد عنده لاباس عليه او عنده الناس ديال السيركيلاسيون عندهم 4 سنين 3 سنين وعندهم اموال كثيره وما تيجلسوش ديك المده اللي جلس داك السيد. هنا كتدخلهم في مرحله شك. داكشي علاش كنقول الا كنتي داير لا ريزيرفاسيون دوطيل ما تحاولش تفوت ديك المده ديال 7 ايام او 8 ايام وترجع في حالك. الا كانت عندك لاتيستاسيون داكوي هنا متفق معك، لان كتكون غادي عند الاخ او الاخت وانت عندك الكونجي 21 جور ولا عندك 30 جور، كيمكن لك تجلس 15 يوم، تجلس 18 يوم، تجلس 20 يوم، ما يهمش لان دفعتي بلاكوي. هذا فرق بين لاكوي وبين ريزيرفاسيون دوطيل. هنا ملي كتفوت انت داك المده ديال 7 ايام، هنا باش كيبقاو يعاودوا لك نفس المده اللي عطاوك المره الاولى، لان ما بقيتيش كتحترم داك المده اللي كنتي كطلب لهم في الاول. كيبقاو يعاودوا لك شهر، عاوتاني يزيدوا لك شهر، عاوتاني يزيدوا لك شهر، وانت ملي كتبدل النمط ديالك وكتعيق وكتبقى تمشي غير 7 ايام وترجع، كيبقاو يزيدوا لك شهر في شهر من موراها. علاش؟ كيدخلوك في مرحله شك باش كيشوفوك واش انك غتغير الستيل الاولاني ولا غتبقى في ديك 7 ايام، لان كيديروها لك غير بالعاني. انت ملي كتبدل عاوتاني تما فين تيوقع ليهم تتاكدوا ان عندك شي حاجه كيمكن ترفض لك، كيمكن يبقاو يعطوك ديما ديك المده، ما عمرك تبقى تحلم بزياده. هنا اللي كنقول الناس يلفو فيغ اتونسيون من هادشي اللي تنقول، وراه وقع الناس وقع لهم، كاين اللي وقع لهم بالرفض وكاين اللي مازال تيعطيو، لان هذاك مول الرفض عطاوها ليه غير بمشقه الانفس وكان عنده داكشي سور ليميت، ماشي بحال هذاك السيد اللي دابا تيبداو يعاودوا ليه بشهر بشهر، لان عنده الموارد شويه مزيانه هي اللي بقات كتخليه يعطيو شهر بشهر بشهر، لان تيبقاو مخلينو ديما في مرحله الشك. كما تنقول مرحله الشك ديال صحاب الفيزا بحال هذوك مرحله الشك اللي ما تعطيوهمش الفيزا، كتطبق حتى هما عندهم اون نوتيفيكاسيون دوغمونطاسيون دو فيزا، او بيان عندهم واحد الشك ديال ديمينيسيون ديال الفيزا ديالهم، كتقل ليهم ولا كتزاد ليهم، وفوقاش كتبقى تزاد ليك الفيزا. هنا هي باش غنختموا هذا الموضوع ديالنا اليوم. الفيزا كتختم الا بقيتي تحترم داك المدات اللي كتطلب. مثلا انت كيعطوك 7 ايام كما تنقول، كتمشي 5 جور، كتمشي 4 جور، ولكن كتمشي باغافيون، ما كتمشيش في التران، ما كتمشيش في الباطو، ما كتمشيش في الكار، كتمشي بلافيون وكترجع. كيعطيو عاوتاني كيعاودوا لك موا اخرى وكيشوفوك واش عاودتيها بحال نفس المده اللي درتي داك الخطره. كتمشي عاوتاني في لافيون وكترجع بنفس الطريقه باش مشيتي المره الاولى، كيبقاو يزيدوا لك شهرين، كيزيدوا لك 3 شهور، كيدخلوك في 6 شهور، كيدخلوك في العام، تيدخلوك في العامين، وها انت الفيزا ديالك تتزاد. لان هنا باش كنقول لواحد الا بغيتي الفيزا ديالك تزاد ما تخليهمش يبقاو يعرفوك انك تتمشي بالكار، لان ما تيكونش لو كاشي ديال لايروبور عندك في الباسبور، وكيكونوا شي كاشيات ديال شي دول اخرين، وكتبقى تدخلهم في مراحل، وهما واخا تشوف انهم دوله وحده ديال شنغن، راه كل واحد كيضرب على راسو، هما كيضربوا على الاقتصاد ديالهم، واخا دايرين دوله وحده شنغن راه تيبغيوك تجي لعندهم،
تيبغوك تحط داكشي عندهم، واخا تشوفهم دايرين دوله وحده، ولكن راه حتى هما جيبيه جيبي، وكل واحد كيعرف راسو. داكشي باش ما يقولش الواحد راه شينغن ويتمرح ويدير كما بغا. لا، عطاوك هما الفيزا، سير عندهم هما، نزل عندهم، وديك الساعه اختار مما بغيتي ترجع، سير فين ما بغيتي، مهم تكون بوانتاج عندهم تما. هادو باش كنقول الناس كيفاش كتزاد لهم الفيزا وكيبقاو يمشيو ديما افيون، لان انت بويسكو كتمشي افيون تما كيعرفوا عندك المال وعندك الفلوس، لان الواحد اللي كيسافر بالطياره تما كيعرفوه بانه عنده لي مويان، وبي كيدفع الفيزا وكيطلبها كيبقاو يزيدوه، لان كيسافر بزاف بالطياره، وماشي سهله تسافر بزاف بالطياره 3 فوا او 4 فوا باغون. هنا كيعرفوا راه عندك الموارد الماليه مزيانه، وفينونسمون عندك في بلادك مرتاح، غير ديك لي فواياج اللي كدير بلافيون. اما الا كنتي مشيتي بالكار او مشيتي بالتران، هنا كتبين ان الموارد ديالك عندك قليله، وربما زربوه هما ما يعطوك في الاول وبداو تيزيدوك، كيوليو كينقصوا ليك. هنا باش كنبين ان الواحد كيكون خدا 6 شهور، من بعد كيبقاو يعطيوه في الشهر، تيعطيوه شهرين وتينزلوا ليه، لان هو كيبقى يسافر، كيمشي بالكار، كيمشي بالتران. هنا تيعرفوا انه داك الموارد ديالو راها ضعيفه، لان كما تعلمون الناس القنصليات ديال اوروبا كيتبعوك حتى في الرحلات ديالك، حتى في لي فواياج ديالك، حتى شحال جلستي وفين مشيتي وكيفاش سافرتي وباش سافرتي، هادو كلهم كيبقاو يحسبوهم ليك في الفيزا الثانيه اللي غدوموندي. لهذا انا درت هذا الموضوع هذا باش نبين الفوارق بين اللي كياخذ الفيزا وتيبغي يدفع من موراها وتوقع في الخطا، اما تيرفضوا ليه او تيعطيوه نفس المده، او كيفاش كيزيدوا لك الفيزا وكيفاش كيبقاو ينقصوا لك الفيزا. هادو هما المواضيع اللي مهمه، لان فايت طرقنا الناس ديال الرفض، والناس كيفاش كتبريباري الوريقات ديالها باش تاخذ الفيزا، ولكن ما هضرناش في الموضوع ديال الناس ملي كتاخذ الفيزا كيفاش تحافظ على داك الفيزا ديالها باش ما يوقع ليهاش الرفض. راه شحال من واحد دفع، وشحال من واحد جاتني مكالمات عطاو عام، عطاو 6 شهور ورفضوا ليه في الفيزا اللي موراها، وشحال من واحد خدا 3 خطرات الشهر ورفضوا ليه في الرابعه، لان تيكونوا اخطاء كترتكبوها وما كتكونوش عارفين هاد الاخطاء اللي درتو، كتبقاو تسائلوا علاش رفضوا ليا وانا عندي 3 الفيزات، انا عندي عام ورفضوا لي علاش. راه تيكون خطا، ما رانا ما نقدم ما نعرفش شنو درتي، الواحد راه ما تيعطيكش شنو دار في داكشي اللي شي حوايج كيخبيهم عليك ما تيصارحكش فيهم. مثلا كاين اللي كيمشي كيطلب الوراق تما ما تيقولها ليكش، مثلا كاين اللي كيمشي كيطلب شي شهاده السكنه في شي بلاد وما تيقولها ليكش، وهما كيوصلهم الخبار، وانت ملي كتبغي تطبع الفيزا كتبان لك عاديه، راه ما غادي يعرفوا والو، ولكن انت ملي كتبغي تدفع الفيزا كيرفضوا لك، تيكون تنوطيتي في السيستم عندهم، وقع لك الرفض. لهذا انا درت هذا الموضوع هذا باش ننبهكم وتحتاطوا من هذه القضيه اللي قلت لكم ديال التاشيره ديال الفيزا، كيفاش ديروا ليها باش تاخذوا، كيفاش تحدوا منها باش ما تنقصش لكم، وكيفاش تحدوا منها انكم ما تدفعوش. فوز كيتمنى لكم الخير وكيضرب لكم موعد في الفيديو الجاي ان شاء الله على قناه فيزا انفو تي في. كنتم مع فوز، بارطاجيو هذا الفيديو اللي عجبكم، والى اللقاء فيديو الجاي ان شاء الله.